سنكمل درسنا الأمس، لكن هذه مهمة جدا حتى نعرف أنك لا تستطيع أن تتصل حتى تضرب جوالك بهذه الطريقة: 1 2 3 4 5 6 7 8 9. جمعها يعطيك 45 كلمة آدم بالكثير، زائد 66 اسم الله يساوي 1 1 1 يساوي ألف. إن الله خلق آدم على صورته ألف، يعني كلام. لاحظ أنه هذا هو العرش، حملة العرش 1 2 3 4 5 6 7 8، وأنت في الوسط في مكان الصفر. 9 قلنا أنها تساوي صفر وتساوي 1 أيضا، عليها 19. لاحظ أن هنا كلمة السعيد المهدي زائد 19 1. الله المهدي، المهدي 3 كلمات: المهدي 1، الإسلاميين هدى 1، 2 الإسلاميين هدي كالشداء، 3 الإسلاميين هدي ريلاكس، وهي 3 2 1 عكس 1 2 3 3 2 1 ريلاكس عكسها تماما. إذن عالم المسيح كلمات المادة، ولاحظ أن كل القاعدة تجمع تعطي كلمة آدم: يا أبتي ألف باء تاء. 1 2 3 وهي جمع يوسف وآياتها يساوي اسمي واسمك بالصغير والكبير. ألف باء تاء، يا أبتي، هذا في الحروف، نحن كلام نسبة أتانا الكتاب. هذا والدنا، بسم الله. وقطعناهم 12 أمما أسباطا أمما. لاحظ 12 أسباطا أمما. وحين على موسى، لاحظ كنا نتكلم عن كم حرف الألف وهو 12. الله لا يسهو ولا يغفر، كنا نتكلم عن 12 حرف الألف. لاحظ إذا جمعت هذا وهذا يعطيك 10، وهذه تعطيك 10، وهذه تعطيك 10، وهذه تعطيك 10، يبقى 45. عندما تبلغ 40 سنة تعرف أنك أنت يحملك العرش، وأنت في نفس الوقت تحمل العرش بطريقة أخرى. يعني هنا مثلا أنت من حملة العرش في جدول آخر، والحروف هكذا في القرآن. تلاحظ أنك أنت محمول وحامل في العرش، أنت تحمل العرش وأنت العرش المحمول في نفس الوقت. كل شيء يساوي كل شيء. هنا 12 يساوي 6، هنا يساوي س صغير، هنا يساوي س نفضل صغير، كبير كاس. الأعلى يساوي الأسفل، اليمين يساوي الشمال، كل شيء يساوي كل شيء. ألف لام راء، ألف لام راء، ألف لام راء. لاحظ أننا شفقنا هذه فقط، ألف لام راء أنت. توقف الآن، لماذا توقف الجائز؟ إياك أن تفعلها مرة أخرى. وألف لام راء هي مرتبة كما قلنا لك هكذا، وهي 6 عندما تجمعها. وألف لام راء تساوي 6 في الحساب الصغير أيضا، تساوي ألف لام راء الحساب الصغير تساوي و12 تساوي ألف. إذا ألف لام راء أيضا تساوي ألف لام راء. كتابة ألف لام راء، وحسابا هي 6 أيضا، 12 هنا س وهنا س.
أعرف أن هذا قد يبدو صعبا، لكن الله المستعان. الناس كأسنان المشط، الناس كأسنان المشط. نعم، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. فلاحظ هذه الساعة هنا 93 وهنا 12 وهنا 6. نتكلم عن الصليب هنا، المسيح. سنتكلم عن يوم القيامة وسنثبت أنه حدثت لدينا قيامات في برج في كوكبة القوس. راجع مصير الشمس، اكتب مصير الشمس في اليوتيوب للعالم البروفيسور محمد باسل الطائي العراقي الذي لم تعترف به العراق فذهب إلى الأردن فأخذوه. كلمة محمد تساوي 92. محمد 92 كثير. النبي 93 مباشرة كبير ورابعة. كل الكون هو محمد بن عبد الله، الكون كله هو وزارة الحياة. نعم. طيب إذن هنا لدينا في الوسط الأرض، هنا الشمس، هنا القمر، هنا 12 الله. شوف في الزاوية 90 المهدي، الله المهدي الهادي. لاحظ في الزاوية 90، هذه الزاوية 90. لاحظ بطريقة ما هي هندسية مضبوطة، حسبتها كذا يعني 360 90 90 90 90 في كل مكان الله عز وجل. والتسعة هي 6 66 اسم الله في كل مكان. لاحظ 66 هنا 6 69 الدجال تصبح. إذا الله أحد. إذا قلت أنك أحد الله فأنت الدجال. لا يوجد إلا الله عز وجل. كل شيء على ما سوى الله باطل، وإنك على كل شيء ما سوى الله باطل، وكل نعيم لا محالة زائد. إذا 93 تساوي النبي. هنا الجنة السماء الثالثة يوسف فيها يوسف عليه السلام. هنا النار إذن فيها المهدي أيضا 9. المهدي 9 في الصغير، 18 الوسط، 90 بالكبير. احسبها 27 زائد الحاسب. الحاسب أين أنت يا الحاسب؟ إنهم يقولون أن له ربا واحدا وإلها واحدا ودينا واحدا، ويدعي أنه ليس هناك إلا هذا الرب وهذا الإله، فماذا نحن فاعلون؟ إنه يقول أن كل شيء يساوي اسم الله، وأن كل الأسماء تساوي اسم الله الواحد الأحد. الأحد واحد أحد. نعم، ليس 3 بل 3، وهو موجود وغيره عدم. نعم، هذا هو الحق المبين. نحن أحلام في رؤيا يوسف. إذا جاءت الشمس والقمر ليتزوجوا قامت الساعة عندما تجتمع. فهل كانت رؤيا يوسف في المنام النبوة أم حياته السفلية العالية؟ عليك أن تلحظ في ذلك. دعك من هذا يا الرجل. إن القوم لا يفهمون ولا يعقلون. هذه مشكلة كبيرة. علميا لا يوجد مادة، لا يوجد أي شيء، ونحن في زمان النهاية والختام. لكم لم نجد الكمبيوتر هناك في الغرفة. طيب إذن 90 هذه التي هنا إكس هي 9 و9 تساوي 0. هي 90 فقط فرقناها تساوي 0. إذن نحن غير موجودين. و12 زائد 6 تساوي 18. المهدي بالحساب الوسطي. الله أكبر. شوف سبحان الله. النبي المهدي. سبحان الله. أي واحد هداه الله يصبح يصل للنبوة. صليب. هنا مسيح. هذا حملة العرش. 1 2 1 هنا 2
3 4 5 6 7 8. لقد كتبت اليوم أشياء جميلة وكثيرة، لكن لم يرد الله عز وجل أن تسمعوها. الله أكبر الله أكبر، سبحان الله. لكن سمعوها الإنس الجن الذين يأتون إلى البيت، الذين تصورت معهم مرات ومرات. كما قلنا لكم سابقا، هذه الأرض، هذه الشمس، الساعة 12 1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. عندما تذهب الشمس هنا تأتي هكذا مثلا، حتى المغرب هنا، تصل إلى المغرب هنا، هي صغيرة هكذا، الشمس هكذا مثلا. هذه الأرض عندما تغرب الشمس مثلا غربت هنا، لم تعد تأتي، يعني أنت هنا في الأرض، غربت الشمس هنا. عندما تنفجر الشمس ستكثر هكذا وتشق الأفق. يعني لو كنت في الواجهة ستظن أنها رجعت من مكانها، هي لم ترجع. فلاش هيليوم بسرعة ستصل إلى الأرض في أقل من 15 ثانية. يعني إذا كانت الأرض هنا والشمس هنا، ثم نزلت ونزلت ونزلت فغابت، ستنفجر الأرض هكذا، الشمس هكذا، فانشقت السماء فكانت وردة كالدهان. يوم الخلق ستأخذ معها القمر، إذا كان القمر هنا ستأخذ معها، ستأخذ عطارد أي كوكب، وجمع الشمس والقمر. يوم القيامة، يوم الخلق، البداية هي النهاية والنهاية هي البداية. من علمك حرفا صرت له أفضل. يا رب علمني حرف السين، يا رب علمني حرف السين. هذه الجملة كلها تساوي 60 بالحساب الصغير. الحساب الصغير سين يساوي 60 بالحساب الكبير. السؤال والجواب واحد. ألف لام راء تساوي 6 بالحساب الصغير، تساوي ألف، تساوي اسمي بالصغير والكبير سين. إذا كانت هذه ألف لام راء هكذا، هذا ستراها شاهد. هل رأيت؟ إذا ستعلم أن الموضوع ليس لك. تستطيع أن تكلم رب العالمين، تسأل من أنا فلان بفلان سجد. في سورة الكهف هنا وفي سورة الدجال التي تقرأ على الدجال ستجد الحسابات هنا وكل شيء. يعني ستجد الجدول أن القرآن هو برنامج الصحيح الموجود الذي لا يأتيه الباطل بين يديه ومن خلفه، تنزيل من حكيم حميد. يجب أن تعلم شيئا عن حرف السين. سين علامة استفهام، هو الحرف الوحيد الذي ناداه الله ضياء النداء. سورة ياسين ترتيبها 36 يساوي 9 أيضا، لاحظ، وهي تساوي 12 ضغط 12 يساوي 144 متسلسلة فيبوناتشي. الله بالصغير ضرب الله بالصغير يساوي 144 متسلسلة فيبوناتشي. كل شيء في الحياة يخرج على مسلسل فيبوناتشي، وهو 12 ضرب 12. سبحان الله. وهي ألف ضرب ألف. إذن كما قلنا سابقا، ألف لام راء، لاحظ أن كما قلنا سابقا هنا سورة يوسف 12 111. هنا 12 111. تستطيع أن تكتب هكذا
فقط. تستطيع أن تكتب ألف كل شيء. 111 هذه تساوي آدم 45 في الصغير زائد آدم 45 الصغير زائد 66 الله بالكثير يساوي 111. فلاحظ أن هذه الجملة كلها هذه تساوي أيضا بالصغير 12 صغير 111 كثير. لا أعرف كيف أوصل لك المعلومة، لكن نحن مجرد كلام وحروف. نحن كلام وحروف. أثبت العلم أن نحن مجرد وعي للمادة وهذا، وأن نحن انتهينا عن ذلك. نحن بعد الخلق وقبل الخلق. لماذا؟ لأن الكون كان ناقص واحد. ناقص واحد بعدين صار زائد واحد يساوي صفر. هكذا صفر خرج منه واحد. صفر خرج منه واحد، فأصبح الواحد هنا صفر وهنا واحد، عكس تماما. كيف؟ لهذا نقول لكم صفر يساوي واحد، واحد يساوي صفر. فعندما تجمع ناقص واحد زائد واحد يساوي صفر، زائد واحد ناقص واحد يساوي صفر. هكذا معروف أنك عندما تجمع صفر زائد صفر يساوي واحد، عندما تنقص واحد ناقص واحد يساوي صفر. لاحظ؟ لا أعرف كيف أشرح لك فيه أكثر وأكثر، لكن الله المستعان. فهذا كثير. يجب أن تعلم أن الكلمة 111 في الإشراق. الكلمة 111 الإشراق. في الكهف 111 زائد مريم 111 تساوي أول يجب تكون بالأحمر حتى تفهم. أول هنا أمرنا فخرج. أول أمرنا فخرج. أولت أمر الله فخرجت من العدم. كما قلت لكم آدم الله يساوي 111 ألف. الله يساوي 12 صغير، 13 يساوي أحد صغير. والله خلق الكون على صورته. لا يوجد زواج ولا متعة ولا شيء، نحن في أحلام. لاحظ قلنا أن اسم الله الأعظم 60. اسم الله الأعظم الله أيضا، لكن سره اسم الله الأعظم فيه، وهي نصبها 1209. جمعها يعطيك 12 أيضا. الله صغير. كنت كيف؟ ماذا كنت أريد أقول؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. يرفع لمن حفظ السين 60 ضع عليها 6 أيضا في الصغير تعطيك الله الكبير. إذا أنت في العالم الكبير وفي العالم الصغير. هنا سين وهنا سين، حروف وأشباع. في أعلى علويين وفي أسفل سفليين، وفي أقصى اليمين وفي أقصى الشمال. هنا وهنا النار والهواء والمادة غير موجودة أصلا، وأنت هنا في الوسط صفر. أنت في حالة الصفر، لا مكان لك في الخريطة. أنت غير موجود على الخريطة، أنت تحلم. كما قلت لك حركة، الكون حركة، دورة فلكية فقط. فإذا قلنا هذه هي الساعة ولم نتحرك لا يوجد مكان. فالله لا يجري عليه المكان ولا الزمان، يجري علي وعليك. الله لا يجري عليه المكان ولا الزمان. إذا قلنا أن ألف بأم راء هي 6 هي سين، وكلمة 22 سين أيضا بالكثير هي كلمة كوفيد، وهي في الصفحة 19. الآية 120 في أول الصفحة في آخر الصفحة هكذا. في الصفحة 19 هنا
وهي تساوي كلمة واحد بالكثير. ستجد الآية أول آية 120 تساوي كوفيد. في الصفحة 19 كوفيد واحد. و120 قلنا إنها إيش؟ اسم الله الأعظم. اسم الله الأعظم هكذا يساوي 1209. اجمعها 1 2 3 زائد 9 يعطيك 12. يعني الله واحد. الله واحد. الله رسول نفسه. وهذا أصبح يخلق نفسه مشكلة. والله كنت وضعته على عدم وضع الإثبات ولكنه يثبت. فيجب أن تعرف كوفيد هو الله واحد. الله واحد. كوفيد 19 تساوي الله واحد. عليها 19. لماذا 19 هي واحد؟ نقول لك عليها 19 على النار. عليها 19 يعني 19 يساوي واحد. عليها واحد الله لأن 9 زائد واحد يساوي 10 والصفر لا يحسب. هي أيضا 1 9 19 وهي ألف لا يرى. فنحن في الساعة كما قلت لك. نحن في الساعة. أرسم صليبا أولا هكذا. المعلومات كثير وغير مركبة ولكن أريد أن أعطيكم مجالا. واحد 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 عليها 19. لاحظ هنا 111 وهنا 12. ترتيب يوسف زائد آياتها تساوي 1 2 3 1 2 3. هذه الزاوية 1 2 3 رؤية يوسف. إذا تحركت حركة إلى هنا تنتج حركة هنا. لاحظ حركة هنا نتجت حركة هنا وهي كلمة الله هو. قل هنا عفوا. قل هو الله واحد. أحد عليها 19. قل هو الله واحد. اسم الله الأعظم الله أحد ولم يولد أحد. قد شرحتها سابقا وسأعيد شرحها لأنها مهمة جدا. تريد أن تقول أيها الكمبيوتر لا نستطيع أن نكتب وننظر الكمبيوتر فيظنون أننا نخدعهم. نحن لا نخدع أحدا. نعم سنرسم جدول ونختم به. واحد 2 3 4 5. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هذه رسالة يوجد. الله أحد ولم يولد أحد. لاحظ أنها 88 وهي 77 كلمة الولي. جمع 12 يعطيك 78 وهي كلمة الوالي الله وهي الولي ألف أيضا. الولي ألف. الكون دابة رفع فقط. الله أحد ولم يولد أحد. أحد يولد ولم أحد الله. أحد يولد ولم أحد الله. الله أحد ولم يولد أحد. هذه نشأة سمك الدابة في القرآن. نعم عندما تمشي تصعد.
إذا تكلمنا عن يوسف فقد قال يا أبتي 6 هنا. إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي يا ألف تاء، وهي تساوي قال الله 6 سين تساوي ألف لام راء أول الحروف. إني 7 هنا أيضا 7 هي كلمة كن ياسين، وهي كلمة 77 الولي. كيف؟ هو كان يخاطب القرآن، وهو كان في الكعبة، يعني الله الذي له ساجدين في الكعبة وليس يوسف عليه السلام، إنما قال نفهمه نحن في آخر الزمان، لأن يوسف يساوي اسم الله أحد، فالله متجلي في كل شيء، ونفخت فيه من روحي. الله لا يحل في الأشياء، لا يوجد شيء حتى يحل الله فيه، حتى لا تقول أن يحل لي. ليس في شيء بداخل وليس عنه بخارج. يجب أن تقرأ نهج البلاغة للإمام علي حتى تعلم التوحيد. إذن المواضيع متشعبة وكثيرة، فالله المستعان. أسأل الله أن أستطيع أن أشرح لكم هذه الأمور التي يعني لا أعرف كيف. لنقرأ حديثا للذين تفرقوا فيها قبل الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الزكاة. نعم، إخراج الزكاة أولا. إن الله يريد ماله، نحن لا نخرج الزكاة. في الوسط القطب هو الله عز وجل يريد ماله. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل حين بعثه، هذه عمدة الأحكام للإمام المقدسي، يعني حديث متفق عليه الشيخان، حديث صحيح بإذن الله. إنك ستأتي قوما أهل كتاب، فإذا جئتهم فادعهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإنهم أطاعوك لذلك، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوا لك بذلك فإياك وكرائم أموالهم فاتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. إذا أخرجت الزكاة لا يعد فقر. دقيقة واحدة نريكم الزكاة. هنا الأغنياء، هنا الفقراء، هنا ضيف المال. هذه الدولة هكذا. الأغنياء يعطون ضيف المال، ضيف المال يعطي الفقراء هكذا. الفقراء يشترون من محلات الأغنياء هكذا. الأغنياء دفعوا 100 عندما خرجوا الزكاة 100 في اليوم مثلا، الفقراء رجعوها وزادت. فالأغنياء تزيد وديعاتهم في الشهر الثاني، هذا الشهر الأول، الشهر الثاني والسنة الثانية يدفعون 200 والسنة الثالثة 300 وتزيد الدورة هكذا ولا يخرج المال. ما لم تخرج الزكاة يظل الفقر ويظل التخلف والمشاكل الاقتصادية. فالنظرية المالية الإسلامية الاقتصادية موجودة بسيطة جدا وسنشرحها في وقتها إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.